ما عم تزبط. بيسألوني الناس وين بتشوفي حالك لقدام، يعني اخرتك اذا الله راد هيك يعني. والله ما بشوف حالي الا بالحبس. ما قولوا لي ليه، تقلكن ليه. عرفتوا كيف؟ انا عندي بنت والحمد لله ما عندي اخت، يعني زمطت اول عمري. هلا عندي بنت، الله يخلي لكم اولادكم ومحبينكم. اذا حدا بدق فيها قسما عظما لا بأرضه انهي. عرفتوا؟ اتلقط بخوانيقه هيك، تاني ايد لقطة فيها التليفون. والله العظيم عم بحكي، عم بحكي جد. الضنا ما في اغلى منه، بس انا عم قلكم اخرتي بالحبس. عرفتوا؟ ايه، وإلي الشرف، انتبهوا، يعني انا بحياتي مش فايتة على الحبس، بس هون الحبس للرجال. لك شو بنت، يقبرني الله انا، بس حدا يقول لها حرف، بس حدا يفتح تمه قدامها. زعلتي؟ ما زعلت هالقد. نا نا.